على بعد اشهر قليله على الموعد يعني الديمقراطي للعمليه الانتخابيه، وتلقاو يعني للاسف يعني رؤساء ديال المقاطعات وعلى راسهم يعني مقاطعه المعارف تتشرع يعني في واحد الحمله انتخابيه سابقه الاوان ديالها. يعني لا يعقل ان نلقاو يعني مده الولايه ديال 5 سنوات، يعني اللي ممكن انه كان خصو يكون برنامج ديال تاهيل يعني المجال الحضاري ديال المدينه، تاهيل الارصفه، وهذه يعني تنتفاجئوا حتى الاونه الاخيره. وخاصه يعني درب غلف كان سبق ليه يعني الاستفاده من هذا الشيء ديال التجليج بعض الازقه. كان بالاحرى في هذيك اللحظه كان انه يتم يعني تكون يعني كما تنقولوا اجعاز السكان مره واحده، ولكن لاغراض اخرى، الاغراض انتخابيه، باش ان المواطنات والمواطنين يقولوا ان هاد الناس راه خدموا، وكما تيسوقوا ان هذا الشيء اكثر من 30 سنه، ان راه بعض الازقه كانت مستافده غير في الولايه السابقه من التزليز ومن عمليه التاهيل. يعني للاسف اننا نسوقوا من غدا المعطيات يعني لا لتغرية المواطنات والمواطنين، يعني هذا حقهم وهذو من الضرائب ديالهم باش يصيبوا، ولكن اللي تيحس في نفسنا لا يعقل على اننا اليوم حنا تنتواجدوا يعني في شارع يعني ستوندار اللي هو وبيرانزاران، يعني الامتداد ديال بيرانزاران اللي هو ملتقى ما بين ستوندار وبيرانزاران. يعني هادو الواجهه ديال درب غلف، هادو الناس ديال يعني الازقه ديال درب غلف اللي تطل يعني في الشارع ديال ستوندار، وكذلك كاينين ازقه ديال زنقه سوميه او شارع سوميه حتى هو تيطل، يعني السكان ديال درب غلف تيطلوا فيه، يعني تلقاو الداخل اللي فيه يعني واحد السكينه يعني تيجلجوا ليها. وهاد الناس اللي تيجوا فيه يعني مجموعه من الزوار، كذلك عندنا مجموعه من الوجبات معروفه بها يعني المنطقه ديال درب غلف، ومجموعه من المحلات التجاريه يعني معروفه في المنطقه انهم تيجوا يزوروها، تلقاو يعني هذه الارصفه من هذه الحاله. يعني لا يعقل، يعني خاصه يعني في هذه المرحله وحنا مقبلين على انتخابات. يعني تنطلب من وزاره الداخليه ان توقف هذا العبث، وان ما يمكنش يكذبوا على المواطنين اليوم راه واعيين بالمسؤوليه ديالهم وعارفين شكون هما الناس اللي يخدموهم وشكون هما الناس اللي ضروهم في هذه الاونه الاخيره. وهاد الحملات ديما كدار وقيت انتخابات، فاش كنا انتخابات كيبداو يصاوبوا انه حنا كنخدموا حنا كنوجدوا وكيظهر ما توجدوا حتى حاجه وما داروا حتى حاجه وما تصايب حتى حاجه. الدرب باقي مكرفص، الخطاره الدرب كله مكرفص، الدرب ما فيش حاجه مزيانه وشي حاجه مصلوحه، وحتى شي جماعه ما دارش حاجه لهاد الدرب والو، ما كاين حتى شي حاجه، ما كاين. وربما غتكون حتى شي حاجه غير الهضره. الحمله الانتخابيه كيقولوا كلام ونهار اللي كيترشحوا ما كنبقاوش نشوفوه. اليوم اللي هذا ما عمرش شي منتخب كاع لا في البرلمان ولا في الجماعه ابدا ما عمرش شي منتخب داز منه. نهار اللي كيجيو راه كيجيو يكذبوا علينا غنديروا نفعلوا، نهار اللي كينتخبوا كيهربوا. ما بقى تشوف لا برلمان ولا جماعه ولا ما كاين حتى منتخب، ما الزبولات والحاله مكرفصه. احنا داك ساعه كنشطبوا كدخلنا الريحه والطوبات والسراق زيد، داكشي مكرفص، داكشي ما غاديش هو. ماشي هذه وقيت العمل.